Le premier exercice, 10 fois que R c'est la plus importante, c'est que la fonction I passe par correct. Alors, schéma fonctionnel. Donc salut à tous, c'est la troisième vidéo concernant l'électronique analogique et on va commencer par un petit rappel sur ce qu'on a vu dans les deux dernières vidéos. Donc في دوك الجوج ديال لي فيديو اللي فاتو كنا شفنا بلي واحد السيستيم نقدروا نريبريزونطيوه بان ريكتانغل. دونك هذا ريكتانغل عنده جوج ديال لي زونطري، وحده يتحكم فيها لوبيراتور، يعني لوبيراتور هو اللي كيعطيها، اي لوطخ كتجي من ليكستيريور كنسميوهم لي بيرتورباسيون. نقدر نقول بلي بي دو تي وعنده ان سورتي. دونك سا اون جينيرال. من بعد شفنا بلي هاد السيستيم هادو فيه كنمثلوه بجوج ديال لي زيتا، تيكونوا في ليطا ديال اون بوكل اوفيرت، دونك بحال هكا تقريبا، اولا اون بوكل فيرمي. دونك اون بوكل فيرمي سيتادير كنشدو هاد لا سورتي هادي كنليوها بان كابتور وكنرجعوها لونطري مره اخرى. الوغ غادي نحاولو نرسمو هاد السيستيم هذا اون بوكل فيرمي. Donc le système de départ S de T, donc on de l'entrée dialo E de T، وهنا عندنا واحد الكابتور. هاد لو كابتور هذا كيعطينا هاد لا سورتي كيدير ليها لا ميزور ديالها، دونك نقدر نسميها ام دو تي، سيتادير لا ميزور دو لا سورتي. دونك هاد لو سيركل ديال لي رون توجور سون دي اوبيراتور دو سوستراكسيون ولا ديال لاديسيون. دونك هذا كيتسمى لو كومباراتور. الوغ لا نوفيل اونطري ديالنا غادي تسمى كونسيني. ما بين الكومباراتور والسيستيم ديال الديبار عندنا ما يسمى ب الريغولاتور ولا الكوريكتور. دونك في لا سورتي ديال لو كومباراتور عندنا ما يسمى ب ليغور ou bien l'écart. Donc شفنا ايضا بلي l'erreur est égal à consigne moins mesure. Après في la deuxième vidéo شفنا la transformée de la place فاش كنستعملوها باش نتحولوا من لو دومين ديال لي طون لو دومين كومبلكس او لو دومين دي فريكونس. دونك شفنا بلي لا ديفينيسيون ديالها اللي كانت عندنا واحد لا فونكسيون اف دو تي، دونك ا كونديسيون تكون هاد لا فونكسيون هادي نول بور، دونك بور هاد لي تي انفيريور ستريكتومون ا زيرو، دونك فاش كتكون تي نيجاتيف. دونك عندها واحد القيمه pour les t donc supérieur ou égal à 0. وشفنا جوج ديال الامثله على هاد لي فونكسيون، دونك كيتسموا لي فونكسيون كوزال. شفنا جوج ديال الامثله، هي الاول لا فونكسيون ايشلون. دونك لا فونكسيون ايشلون كتكون جايه نول pour les t دونك صغر من الزيرو قطعا.
فاش كتوصل فهنا الزيرو كتطلع وكتبقى في واحد القيمة اللي هي فيكس. دونك سا ديبون إلا كنا كندويو على لا فونكسيون إشلون أونيتي، دونك هنايا كيكون عندنا واحد. وشفنا أيضا لا فونكسيون رومب، دونك هي اللي كتقول لنا بلي اف دو تي بور تي انفيريور ستريكتومون زيرو دونك كتساوي زيرو دونك نول، اي بور تي supérieur ou égal à 0 donc f de t est égal à t. donc كتعطيك واحد لا فونكسيون دايره بحال هكا وكتطلع. alors شفنا لا ديفينيسيون ديال لا ترانسفورمي دو لابلاس وقلنا بلي grand f de p donc est égal à l'intégrale de 0 jusqu'à l'infini de f de t fois exponentielle moins p fois t d de t. Donc avec p pardon, est égal à une constante plus g fois oméga. Et oméga est égal à 2p f. F هي fréquence. Donc pour cela on l'appelle le domaine de fréquence. وفي حيتاش كاينه هاد الجهه هادي نقدر نقولها عاوتاني لو دومين كومبلكس. دونك في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نشوفوا سكون ابيل لي شيما فونكسيونيل ولا لي شيما بلوك دان سيستيم سي رافي. دونك شنو عندنا لو بروميي كا، عندنا لي سيستيم مونتي en série là en cascade. donc système en série. شنو كتعني هاد السيستيم en série؟ c'est-à-dire l'un suit l'autre. donc on suppose بلي عندنا واحد السيستيم عنده l'entrée E. la fonction de transfert ديال هاد السيستيم هادي هي h1 de p. donc راه عرفنا علاش درنا هنايا h de p au lieu de mettre h de t. donc c'est-à-dire هاد la fonction هادي راه خضعت لا ترانسفورمي دو لابلاس. donc هاد السيستيم هذا عنده une sortie S1 de t. هاد السيستيم كاين واحد السيستيم اخر قدامو مونتي en série avec lui عنده لا فونكسيون دو ترانسفير h2 de p. pardon هنايا p. هاد السيستيم هذا عنده une autre sortie S2 de p. donc la relation de base اللي خص كلشي يعرفها من طبيعة الحال هنايا هي ضرورية. la relation de base c'est que هاد S إلا رجعنا لو بروميي كا donc c'est-à-dire فاش تيكون عندنا لو سيستيم ديال بحال هكا E de P عندنا هنا par exemple A et S de P. donc tout simplement S de P est égal à A fois E de P. toujours la sortie est égale à le gain, le bien la fonction de transfert fois l'entrée. donc la relation de base هي اللي غادي نستعملو باش نحددو la fonction de transfert ديال هاد لي systèmes qui sont montés en cascade. donc إلا استعملنا هاد la relation هنايا غادي نشوفو بلي S de P est égal à H2 de P fois S1 de P. حيت لا سورتي ديال لو سيستيم الاول هي لونطري ديال لو سيستيم الثاني. وهاد S1 de P est égal à H1 de P fois E
de P. دونك غادي نهزو اس 1 وغادي نعوضوها في بلاصتها هنايا باش نشوفو في الاخر لا سورتي فينال، يعني لا سورتي ديال السيستيم كامل شنو غادي تعطينا. دونك اس 2 دو بي ايتيغال اش 2 دو بي فوا اس فوا اش 1 de P fois E de P. Donc la fonction de transfert ديال هاد السيستيم كامل toujours هي la sortie sur l'entrée. Donc la sortie ديال السيستيم كله هي S2 de P. Pour l'entrée ديالو هي E de P. Donc S2 de P sur E de P. Donc est égal à هذا le produit هذا اللي هو دونك نقدروا نسميوه H global. Donc est égal à H2 de P fois H1 de P. Donc نقدروا نجينيراليزيو هاد لا دونك لا ريلاسيون هادي فاش كيكون عندنا لو سيستيم او لي سيستيم en série. عندنا لي فونكسيون دو ترانسفير ديالهم. دونك لا فونكسيون دو ترانسفير جلوبال ديال لو سيستيم كامل اللي فيه كاع دوك لي سيستيم بارسيال هي لو برودوي. دونك سيتادير باش الا بغينا نحسبوا هاد لو اش ايكيفالون ولا لو اش جلوبال دونك اش جي est égal à le produit de i est égal à 1 jusqu'à n. Donc ça dépend le nombre des systèmes de h et de P. Donc c'est simple. فاش يكون عندنا لي سيستيم مونطي en série تنهزو لي فونكسيون دو ترانسفير ديالهم وتنديرو لهم لو برودوي.